شكرا لك. عزيزة أنت بمعرفتك، كريمة في شمائلك، وأنا أرى قدرك أبعد شأنا من حدود مديحي. شكرا الأستاذة هدى عبدين على دعمك الحديث للثقافة، وشكرا على الجديد فيك، مديرية وزارة الثقافة بالخليج. تفضلي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة ربي وسلامه على الحبيب الأمين. الأخوة الأصدقاء الأحباء، أهلا وسهلا بكم في أمسيتنا الشعرية لهذا اليوم، والتي بالتعاون مع الرابطة العربية للآداب والثقافة والفنون. شكرا للرابطة العربية ورئيستها وأعضائها على جهدهم الدائم والمبذول دائما معنا في خدمة ورفعة النشر الثقافي في المحافظة. شكرا لغرفة تجارة وصناعة شمال حلحول التي تأبى دائما إلا أن صدقا أنها تخجلنا في أدبها وفي تعاملها الراقي والسامي معنا. شكرا إلى الأستاذ نور جلدات. شكرا لإتاحتك لنا المجال في إقامة هذه الندوة في رحاب غرفتكم العامرة. شكرا لجميع من أتى وحضر بهذا النشاط، أعضاء الرابطة تربية وتعليم، الأستاذ عيسى أبو ميالة، شادي أبو عيسى. عيسى أبو شادي. شكرا للأستاذ الكبير الأستاذ سعيد مضية، صدقا قامات أدبية ووطنية وثقافية. شكرا للعم العزيز أحمد عبدي. شكرا لأمان الله عايش الشاعر اللي خف شوية عنا بس بدنا نظهر هلا. شكرا لكم جميعا على هذا الحضور. بداية أنقل لكم تحيات معالي وزير الثقافة الفلسطينية الدكتور عاطف أبو سيف، ولرفعه المشهد الثقافي وتوجيهاته بالعمل على جعل يناير للأدب في الشهر الماضي. كانت هذه الفعالية ضمن مخططات الوزارة لإقامتها في الشهر يناير.